قصة حادثة رحلة الطيران 513 سانتياغو تعتبر من أكتر القصص المميزة والغامضة جدا، وده لأنها بتوصف الظهور المفاجئ لطيارة بعد ما يقرب من 35 سنة من اختفائها. بدأت أحداث قصتنا من مدينة أخن الموجودة في ألمانيا الغربية سابقا. الطيارة طلعت في رحلة روتينية من مطار المدينة تحديدا في 4 سبتمبر 1954، وكان عليها 92 راكب من ضمنهم طاقم الطيارة المكون من 4 أفراد، والطيارة كانت متجهة لمدينة سانتياغو في الجانب الآخر من المحيط الأطلسي. انقطعت جميع الاتصالات بالطيارة بعد ساعات قليلة من إقلاعها في مكان مجهول فوق المحيط الأطلسي، واختفت الطيارة بدون أي أثر ومحدش سمع عنها حاجة بعد كده. وسط ظهور وصعقة موظفين برج المراقبة والشهود اللي كانوا موجودين ساعتها، ظهرت الطيارة في يوم 12 أكتوبر سنة 1989 وبشكل مفاجئ ومن العدم. ظهرت الطيارة فوق مطار بورت أليجر في البرازيل، لا وكمان هبطت بهدوء في أرض المطار بعد ما قعدت تلف شوية فوق سماء المطار. سلطات المراقبة في المطار ما استلموش أي إشارة من طاقم الطيارة لما ظهرت فجأة وهبطت، وده خلى سلطات المراقبة في حيرة واندهاش. سلطات المطار بعتت بسرعة مجموعة أمنية دخلت الطيارة عشان تفتشها. أفراد المجموعة الأمنية جالهم هلع وذعر شديد، وده لما وقعت عينيهم على المنظر الرهيب والمرعب داخل الطيارة. مشهد 92 هيكل عظمي للركاب هم قاعدين على كرسيهم في الطيارة، ومن ضمنهم الهيكل العظمي لقائد الطيارة الكابتن ميغول فيكتور كيري، كان قاعد في كابينة الطيارة وماسك مقود الطائرة. محاولة تفسير الحادثة دي ما كانش بالأمر الهين، بل قابلتها مصاعب وغموض ولغز كبير جدا جدا بيخص تفاصيل الحادثة، زي مثلا ازاي نفسر ظهور الطيارة المفاجئ من العدم ونزول الطيارة أرض المطار بهدوء مع طاقمها من الهياكل العظمية. من الباحثين اللي حاولوا يفسروا الموضوع الدكتور سيلسو أتيلو، الباحث في علوم ما وراء الطبيعة، وقال انه اكيد ان الطيارة دي دخلت في فجوة دودية زي اللي قال عنها اينشتاين، بس لحد موضوع الهيكل العظمية بقى عاجز انه يلاقي تفسير. ازاي الهيكل العظمي لكابتن الطيارة ينزل بيها أرض المطار بكل هدوء؟ الحكومة البرازيلية وقتها شكلت لجنة للتحقيق في الموضوع، وخلت التحقيق سر جدا، وتعمدت عدم إفشاء أي جزء من التحقيق أو نتيجته، وده أغضب باحثين وأكاديميين وقتها، واعتبروه ظلم كبير للعلم، وإن حاجة زي دي ممكن تغير نظرتنا للعالم ولحقيقة وجود فجوات زمنية زي اللي اتكلم عنها اينشتاين. سواء كانت حادثة الطيارة 513 سانتياغو ضرب من الخيال العلمي، بس ده ما يمنعش وجود أساس علمي إنها ممكن تحصل فعلا، حتى لو الأساس العلمي ده أساس نظرية فيزيائية طرحها اينشتاين، لأن كتير من الحقائق العلمية دلوقتي كانت زمان ضرب من الخيال العلمي. نظرية وجود جسور أو فجوات أو بوابات زمنية هي أقرب تفسير للي حصل، وأقرب وأفضل تفسير لآلاف من حوادث الاختفاء والظهور المفاجئ للبشر والمركبات. وأكيد كلنا فاكرين الطيارة الماليزية اللي اختفت من قريب ولحد دلوقتي مش عارفين راحت فين. لو الفيديو عجبك اعمل لايك عشان نوصله لأكبر عدد ممكن، ودوس سبسكرايب عشان يوصلك كل جديد، واشوفكم الفيديو اللي جاي.